Hello البنات، هيو، كي دايرة؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنهضر معاك بحال بوحدك. المهم هادشي اللي كاين هاد الساعه. اليوم غادي نديكم معايا نديرو واحد l'activité، واحد النهار زوين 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 بزاف. واحد الحاجة غادي تكونوا شفتوها في العنوان، ولكن راه باقا ما مستوعباش مزيان شنو غادي يطرا. المهم غادي يدوز نهار زوين، I hope so. ان شاء الله كلشي غيدوز بخير، ماشي مشكل. تجربه، adventure، ياك؟ صافي حنا اصلا كنعيشوا باش نعيشوا، ياك ولا لا؟ صافي، المهم ما نطولش عليكم في ال intro وخليكم مع شنو غادي يجي من بعد. ما عرفتش واش نخلي لكم ندير نخلي نهضر ولا لا، بس المهم هادشي vraiment واحد البلاصة زوينة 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 بزاف. اول مرة غادي نجي لهنايا صراحه، فايته جاية لهاد ال village. ال village صراحة زوين، ولكن اول مرة غادي نجي لهاد ال lac وغادي نعومو فيه، وانايا زعما هازه معايا الكاميرا باش ندخل في الماء، ولكن vraiment زوين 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 بزاف. هانتوما شوفوا معايا، تسنى خصني ندير بحال هكا. راح الماء زوين، ما بارد ما سخون ما دي ووو. انا راه لقيت راسي هابطه. صراحة ما عرفتش هاد الكاميرا واش waterproof ولا لا، but I don't think so. ولكن المهم غنحاول نخلي يدي طالعه الفوق. هكا هكا زوينه، هكا الضو زوين. المهم ما شرحت لكم ما عاودت لكم والو، ولكن شوفوا والله حتى هاد الاحساس الا واعر، ما كرهتوش لكم كاملين. صراحة قبيلة كنا في واحد البلاصة اخرى كان فيها الحجر، وكنت نقدر نبقى جالسة تماك ونهضر معاكم احسن، ولكن صراحة هكا هي مزيانه زوينه. المهم دابا هذا it's team event، يعني جيت مع الخدمة باش نديرو واحد l'activité اللي باقا باش تخرج لي من فمي دابا، حيت انا باقا ما مرياليزياهاش لانه باقا شاده لي واحد الخلعة شويه، ولكن غنتحط في الامر الواقع غادي نديرها، فهمتوا؟ غنتحط امام الامر الواقع غادي نديرها، but حاليا بغيت غير ننسى ونستمتع بالماء دافي زوين. ياه، ما كرهتش لكم هذا الاحساس كلكم. خوت. He's gonna be your personal paparazzi tonight. So he will be hanging outside of the gondola, taking photos and videos of you. Yeah. So smile at him. Smile. Or throw some gang signs. Do whatever you like. Yeah. As you can see, we have quite a lot of people that jumped today. So the next gondola is gonna be way smaller than this one. So we're gonna split up in two groups. Up in the hills in the mountains, and just put my motorbike 8 wide and then drop. I'm like, basically, I'm going. Like, this is okay. So we all want to work in winter, but you can't do things like this. So we're doing some of the things you just probably plan. Times 3.5 for the Americans. The jump itself, it's around 80 meters, so you are not going to touch the water, but it's gonna feel pretty close. Yeah, let's be honest. It feels a bit endless, but that's why you come. Tight, you're gonna get a more detailed explanation what to do and what to don't. But what to do here? First of all, you will leave everything behind you inside the gondola station. Empty your pockets, tight your shoes. Your shoes must be tight because you're gonna get foot straps. They like to take the shoes off. We might give you shoes. 1, 2, 3, 1. Fuck yeah, that was a good one. So now you can go to. Something going wrong here. You have the best person. Your first time. Cool. Excited? No. So you guys got your shoes on nice and tight because Yeah. it's all off, eh? So when did you all know that you were gonna bungee jump? 3 weeks before? Oh, okay, not just today. No. Nick Cruz? Huh? More than 3 Because it was like you can sign up or not. There were people that didn't come. No. What, I mean, Yeah, everyone. Yeah, it's Cool. just us. Yeah. So, hey, later on, before you jump, I check it and then make it tight, so you don't have to do anything yourself. You can go over there and then you get. Thank you so much. Are you making a movie about it? Yeah, I'm doing it for work. I'm filming everything for work, and I'm doing also a vlog separately. But you know you can't take it in the gondola, right? I know. بحال نسيت ما قلتش لكم شنو غندير، بحال نسيت. عشان كنت عند الله غادي نمشي نحط الكاميرا تقولوا لي ما تهزوا حتى شي لعبه. بتسناو نوريكم هاش غندير. Can you guess? Can you guess before ما تكونوا دابا قريتوا شنو كتبت وشفتوا thumbnail, but you know. دابا كتسرى معايا، ولكن كتسرى معايا وكتمشي، كتسرى معايا وكتمشي وما عرفتش باش كنحس. Mais دابا هاد الاحساس اللي كنحس بيه دابا انني كنهضر بزاف وفرحانه بزاف، it's part of the الخلعه اللي شاداني. عرفتي ملي كان كيشرح لنا داك السيد داك الشيء، كنت كنقول خاصني نمشي للطواليت، خاصني نمشي للطواليت. غير صرا الهضره ولا نمشي نجري للطواليت حيت راه ما يمكنش. 1, 2, 3, 1. What's your name, please? Nora. Enjoy it. Yes, viel Spaß. Ooh. Ah, good job. How was it? Guys, crazy. It's so surreal. تسنى، خصني نجلس نهضر معاكم، خصني نعاود لكم. Non، خصني بصح نعاود لكم. غنقدر نصور لكم واحد الا كان غينقز حتى هو، حيت دابا حنا رجعنا وغنشوفوا الاخرين طلعوا. المهم نعاود لكم على احساسي، ما يمكنش احساسي كيفاش كان. راه واحد الاحساس خطير، ما يمكنش ليا نعبر، عرفتوا؟ راه ما يمكنش ليا نعبر. راه حاولت نشرح، ما قدرتش نشرح الاحساس. احساس واعر، ولكن راه واحد الخلعة خطيره، واحد الخلعه. وليت كنقول surtout ملي كيتباونسا هذيك اللعيبة ثلاث المرات، واو. انا شفت هذاك اللي نقز. دابا نصور لكم الاخر، نشوف شنو ندير لكم، نصور. فين هو؟ Australian guy. ما عرفتش، oh my God، ما عرفتش اش كيبان. المهم عرفتو واحد le moment، هذاك ال moment اللي بكيت فيه، راه حيتاش حسيت بكاع les traumas ديال حياتي، حسيت بحياتي دازت، كاع داكشي اللي انا كنقول زعما ناري مصيبه، ناري شي حاجه، ناري زعما I can't get over شي حاجه. It was just all gone. كلشي مشى، كلشي داز من قدام عيني، وكلشي بان لي بانه حتى حاجة ما تستاهل. و عرفتي حسيت براسي فعلا نقدر ندير اي حاجه. راك حسيت بواحد الاحساس راه ما يمكنش نشرحه لكم، ما يمكنش. واحد الاحساس vraiment خطير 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 بزاف. زعما الا عندكم الفرصة انكم تجربوا شي activité بحال هكا، just go for it. عرفتي خطير، واحد الاحساس واه. ولكن بكيت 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 بكيت، عرفتي I got so much emotional، ما فهمتش علاش، but كان زوين، احساس زوين، ولكن en même temps كيخلع شويه. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، عرفتي vraiment ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. ولكن I felt so proud of myself، وحسيت براسي vraiment حتى حاجة ما تستاهل. و عرفتي وكاع، عرفتي vraiment راه كاع هذوك ال traumas اللي عندي، بحال هذاك البكا خرج كلشي، كلشي لحتو. ولكن دابا المشكل هو انه كيخلع، كتخلع هذيك اللقطه، كتحس براسك صافي حياتك كتدخل، كتطلع وتهبط حياتك، كتقول لي دابا غيتقطع، دابا غادي نتلاح، دابا غادي ندير. هو راه ما كيت زعما راه ما كيتقطع ما والو، ولكن راه واحد الخلعة في شكل، but خلعه زوينة بحال هكا، ما عرفتش. المهم انا باقا دابا بغيت زعما نعطيكم الاحساس اللي كنحس به ديك الساعات. المهم مشكلة.